السلام عليكم، كنتمنىكم تكونوا كاملين على خير وبخير. الدرس اليوم هو الدرس ديال التخطيط الاساسي ديال الجزء العلوي ديال الجسم، انطلاقا من واحد المجموعة ديال القياسات اللي غنشوفوهم في la vidéo. اول حاجة غنشوفوا القياسات الضرورية لتخطيط هذا الجزء العلوي، غنشوفوهم بالتفصيل هاد القياسات. اول قياس عندنا هو عندنا طول الظهر. هاد طول الظهر غنشوفو هو المسافة اللي كتفصل بين الكتف والحزام. على سبيل المثال غنعطيكم القياس 44 سنتيمتر، هو اللي غنخدمو به في هاد ال traçage اولا في هاد الدرس هذا نخدمو ب 44. القياس الثاني عندنا طول الامام، نفس العملية غنشوفو شنو هو طول الامام. طول الامام هو الطول اللي كيفصل الكتف مع الحزام، كيتسمى طول الامام. عندنا 46 سنتيمتر. الا لاحظتوه دائما طول الامام كيزيد على طول الخلف 2 ديال السنتيمتر. القياس الثالث عندنا دورة الصدر. غنشوفوا هاد دورة الصدر هو الدورة اولا القياس اللي كيكون عندنا على المنطقة البارزة في الصدر. انا عملت هنا في هذا المثال عندنا 90 سنتيمتر، وانتم الا تبعتوا هاد القياسات وهاد التخطيط راه كل وحده تقدر تعمل التخطيط ديالها. عندنا دورات القياس اللي من بعد منه كتجي دورة المعنق. دورة المعنق عندنا 38 سنتيمتر. ومن بعد عندنا عرض الظهر، عرض الظهر 36 سنتيمتر. ومن بعد عندنا عرض الامام. عرض الامام كيجينا 34 سنتيمتر. الا لاحظتوها عرض الامام دائما ناقص على عرض الظهر 2 ديال السنتيمتر، هكا تاكدوا بان القياسات خديتهم هما هادوك. اول حاجة غنشوفوا هاد القياسات، خصنا نشوفوا غنعملوا قسمه القياسات، يعني شنو هو القياس اللي غنخدموا به. غنخدموا بالقياس ديال الصدر وديال المعنق. هنا كنشرح لكم انا بحال اللي نتوما جالسين معايا في القسم، نفس العملية. هنا غنشوفوا القسمة القياسات، كنعملوا الصدر اللي هو 90 سنتيمتر والمعنق اللي عندنا 38 سنتيمتر، اولا الدورة ديال العنق هي كتسمى المعنق. عندنا الصدر 90 والمعنق 38 سنتيمتر. بالنسبة للصدر كنعملو ربع الصدر غيجينا 21 سنتيمتر، وبالنسبة للصدر بالنسبة للمعنق كنقسموه على 6، عندنا 21.5 سنتيمتر. ما كنقسموش الصدر على 6، وبالنسبة للمعنق ما كنقسموهش على 4، كنقسموه على 6 يعطينا 6.3 سنتيمتر. هنا نشوف معكم كيفاش نشدو القياس. اول حاجة كنعملو لاستيك في الحزام باش كنحدو منطقة ديال الحزام، كنعطيو السيدة اولا المانكان تتحزم بيدها، ومن بعد كنقيسو طول ديال الصدر. هذه اول قياس، طول ديال الصدر اولا الطول ديال الظهر. وهنا عندنا طول ديال الامام، غنشوفو من الكتف حتى لداك لاستيك وغناخدو القياس. من بعد غنعملو دوره ديال الصدر بحال اللي شفتو، ما كنزيروش السنتيم، كنخليوه هو هذاك. ومن بعد غنعملو دوره المعنق، كنعاود ندورو السنتيم على العنق وكيعطينا القياس. وهنا غنشوفو عرض الظهر، كنشوفو من داك بحال واحد البليصه اللي كتكون خاوية من اليمين حتى اليسار. ومن بعد غنشوفو عرض ديال الامام. هنا كنوريكم ملي كنشدو القياس. اول حاجة غنبداو التخطيط، كنجيو كنهودو في الاسفل ديال الورقة ديال التخطيط، وكنعملو واحد الخط، ومن بعد كنعملو واحد الخط اخر متوازي معاه. باش كيعطيونا خطوط بزاوية قائمة. الخط هذاك الاسفل كنعملو خط الحزام، والخط ديال اللي متوازي معاه كيكون خط وسط الظهر. ومن الاسفل ديال من خط الحزام كنطلعوا ب 44 سنتيمتر اللي هو طول ديال الظهر، 44 سنتيمتر. من بعد كنعملو خط، هذا كيعطينا هو خط المعنق ديال الظهر. هنا كنذكركم بان هذاك الطول ديال داك الخط هو 44 سنتيمتر طول ديال الظهر. ومن بعد كنعملو 21.5، 21.5 هي ربع الصدر. الا قسمنا 90 على 4 ديك القسمة القياسات عطانا 21.5. هنا كنعملو واحد المستطيل، هذاك المستطيل الطول ديالو 44 والعرض ديالو 21.5. كندوزو للجهة ديال الامام. جهة الامام نفس العملية، كنعملو واحد الخط في اقصى اليمين، كنعملو واحد الخط. هنا كنذكركم بالقياسات اللي عملنا. عندنا العرض هو 21.5، الطول 44. وهنا في الجهة ديال في الجهة الاقصى اليمين كنعملو خط بزاوية قائمة، وكنعملو الطول ديال المستطيل 46 سنتيمتر اللي هو الطول ديال الامام، وكنعملو التخطيط ديال خط المعنق. من بعد غنعملو 23 سنتيمتر. 23 سنتيمتر هي ربع ديال الصدر زائد 2 سنتيمتر التوسعة. دائما في الامام كنزيدو التوسعة، وغنسدو المستطيل. هكذا المستطيل عندنا العرض ديالو 23 سنتيمتر والطول 46 سنتيمتر اللي هي الطول ديال الظهر. هنا كنذكركم بانه الطول ديال المستطيل 46 سنتيمتر اولا الطول ديال الظهر. انا ماشي معكم شوية الطول ديال الامام اللي هو 46 سنتيمتر، وغنشوفوا وهذاك خط المعنق كيجي ديال الظهر بوحدو ديال الامام بوحدو بحال هكذا. وفي الجهة ديال الظهر غنعملو نشوفوا خط الصدر فين غيجي. كيجينا خط الصدر كنطلعوا من خط ديال الحزام كنطلعوا ب 23 سنتيمتر. الا سولتوني 23 سنتيمتر منين جات، هي 44 مقسومة على 2 زائد 1. كنعملوها نفس القياس بنفس بحال الظهر بحال الامام، كيجيو نفس القياس، حيت هذاك كيتسمى le petit côté. هذا الخط هذا خصو يجي بحال حيت في الخياطة خصهم يجيو بحال. هنا عندنا خط الصدر، خط الصدر كيجيو بحال، وخط المعنق ها هو كنعاود نذكركم به، وخط الحزام هو الاسفل، هو الخط ديال الاسفل. هنا عملنا الخطوط، الخط ديال الطول ديال الظهر و21 سنتيمتر هو العرض، وفي الجهة الاخرى كنعملو 46 سنتيمتر اللي هو الطول ديال الامام 46 سنتيمتر، والعرض 23 سنتيمتر. وكنطلعوا ب le petit côté اولا الجانب ب 23 سنتيمتر. 23 سنتيمتر هي 44 مقسوم على 2 زائد 1، كتجي نفسها بحال الظهر بحال الامام. هنا غنبداو التخطيط ديال الظهر، كنمشيو للخط ديال المعنق ديال الظهر وكنعملو 6.3. هاد 6.3 هي السدس ديال دورة العنق. كنطلعو بجوج ديال السنتيمتر وكنعملو واحد الخط منحني، وكنجيو من الخط وسط الظهر وكنعملو النصف ديال عرض الظهر اللي كيجينا عرض الظهر عندنا هو 36، الى قسمناه على جوج كيعطينا 18 سنتيمتر، وكنعملوا واحد الخط بحال هكذا، وكنهودوا من خط المعنق بجوج ديال سنتيمتر باش كنعملوا الكتف، اولا كتسمى هذيك الجوج سنتيمتر هي la pointe d'épaule او الانخفاض ديال الكتف. من بعد كنعملوا واحد الخط خفيف باش كيعطينا العرض ديال الظهر، وكنعملوا النصف ديال المسافة. هاد النصف المسافة هي اللي كتعطينا فين غنعملوا التخطيط ديال الكم. هنا الظهر كنكونوا كملناه. هنا عملنا في المعنق 6.3 وطلعنا بجوج، وهنا العرض النصف ديال عرض الظهر. 38 مقسومة على جوج هي 19. كنهودو بجوج سنتيمتر وكنعملو الكتف. هذاك الكتف كنخرجو ب0.25 وكندخلو في الوسط ب0.25، وكنكونو كملنا ال traçage ديال الظهر. ال traçage ديال الامام كنمشيو نخط ديال الخط ديال المعنق ديال الامام، وكنعملو 0.3 6.3 اللي هي السدس ديال المعنق، وكنهودو 7.3 هي في جهة وحده 6.3، الجهة الاخرى 7.3. كنعملو 6.3 زائد 1، كنطراسيو واحد المستطيل باش كيعطينا كيفاش غنطراسيو الدورة ديال المعنق. هنا كنمشيو في القنت كنطلعو بجوج ديال السنتيمتر، واللي عندها المسطره ديال ال traçage ديال العنق تعمل هذيك ال perroquet، وكنطراسيو بحال هكذا. وهنا من الخط ديال وسط الامام كنعملو 36 مقسومة على جوج كتجينا هي 18 سنتيمتر، وكنعملو واحد الخط متوازي مع خط الصدر بهذا الشكل هذا، واحد الخط خفيف باش كيعطينا فين نطراسيو. هنا كنذكركم بان هذه عرض الظهر مقسوم على جوج كيعطينا 18 سنتيمتر. كنهودو بهذيك في هذا العرض كنهودو ب4 ديال السنتيمتر. هنا كنعاود معكم العرض، وكنهودو ب4 ديال السنتيمتر، وكنطراسيو الكتف ديال الامام. هنا كنطراسيو الكتف ديال الامام، كنمشيو في الجهة ديال الصدر كنعملو 1.5 plat اولا واحد طريف ديال 1.5، وكنكملو الدورة ديال الكم ديال الامام. كما خرجنا ب0.25 حتى 0.5 كندخل في هذيك النقطة ب0.25، وكنعمل الدائرة ديالي ديال الامام. هذه الدائرة ديال الامام، وهكذا كنكونوا كملنا ال traçage ديال الامام. هنا كنعاود معكم بان كنهودو ب4 وكنعملوا النصف ديال المسافة وكندخلوا بها ب0.25 وكنعملوا الدائرة. كنتمنى la vidéo ديال اليوم تكون عجبتكم، وإلا عجبتكم ما تبخلوش عليا بال like، واللي عندها شي سؤال تخليه لي في التعليق وانا نجاوبكم ان شاء الله. وشكرا، نتلاقاكم في فيديو قادم ان شاء الله.